الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم. اليوم غادي نديرو البيتزا. دوك نشوفوا واش نحتاجو في الوصفه هذه تاع البيتزا. تجي شابه وخفيفه. نحتاجو كاس ونص تاع حليب يكون دافي، نحتاجو ملعقه ونصف تاع خميره تاع الخبز، ملعقه ونصف تاع سكر، وهذا الكاس اللي نعبروا به الحليب، ونحتاجو كاس ونص تاع فرينه. نبداو بسم الله. نعبرو كاس ونص تاع حليب يكون دافي. راكم تشوفوا. ونزيدو ملعقه ونصف تاع خميره تاع الخبز كما راكم تشوفوا، وملعقه ونصف تاع سكر. نخلطوهم هادو بالفوي مليح كما راكم تشوفوا هنايا. ونزيدو هذه المرحله الاولى كما راكم تشوفوا هنايا. ونزيدو كاس ونص تاع فرينه، نفس الكاس اللي عبرتو به زيدو كملوا العبار به، كاس ونص. هذه المرحله الاولى. تشوفوا كاس ونص فرينه. نوصلوا بالفوي مليح كما راكم تشوفوا. هذه المرحله الاولى تاع البيتزا تاعنا. ها حنا بالفوي مليح، نديروا لهم فيلم اليمونتير ولا نغطوهم اي حاجه بسربيته. ولا كي تشوفوا الخليط دوبل الفوليوم تاعه ولا ضاعف الحجم تاعه، دار فقاعات يعني تخبر، نعاودوا نرجعوا نشوفوا المرحله الثانيه اش كما راكم تشوفوا هنايا. العجينه تاعي درتها، هذه اسمها العجينه السحريه. دوك نخلوها تريح 10 دقائق برك، ماشي بزاف، تريح 10 دقائق يدوب الفوليوم تاعها، ونعاودوا نرجع لكم. انا غطيناها بالفيل، نعاودوا نوصلوا طريقتها. راكم تشوفوا هنايا ها لاباس تاعي. شوفوا هنايا راكم تشوفوا هنايا. نحطوها كاع نخصوها الخميره تاعها. هنا نزيدو كاس ونص، نزيدو عفوا زوج كيسان، نزيدو كاس ونص، عفوا الاولى زدنا كاس ونص تاع فرينه، ودوك نزيدو زوج كيسان تاع فرينه. بعد اللي خمرت نديرو زوج كيسان. هاد الكاس الاول تاع الفرينه، نزيدو الكاس الثاني، نزيدو هنايا كاس الزوج تاع الفرينه، هنا زوج كيسان. نزيدو ملعقه صغيره تاع الملح، ولا حسب الملح حسب الرغبه، انا ما نقولكمش شحال الملح. خلطوهم مليح. كما راكم تشوفوا هنايا. نموكا العجينه تاعنا هكا، عجينه سهله. هاد لاباط تاع البيتزا اسمها العجينه السحريه، نقدروا تخدموا بها في كلش، ماشي غير بشرط بيتزا، مملحات، كاع المملحات تنجموا تخدموا بها، باسكو لاباط شابه تاعها بزاف. جربوها وتعرفوا ان شاء الله. كما راكم تشوفوا هنا لميناها. نزيدو بشويه الزيت. عندي انا قلت لكم في الزيت نديرو ربع كاس تاع الزيت. شويه زيت. مليح. شوفوا عندي نيشان ربع كاس تاع الزيت. لا مقادير مضبوطه، ماشي اللي زعما تخافوا منها. لا ندخلوا هذاك الزيت، كامل في هاد لاطاط تاعنا، ومن بعد نحطوها في بلون دو طرافاي ونعجنوها شويه، ماشي نعجنوها كاع، نعجنوها نلموها شويه
دوك نوريكم بلون طرافاي تاعنا. كيما راكم تشوفوا هنايا هاي بلون طرافاي تاعنا. دونك حنايا غير نلمدوها، ماشي نعجنوها كاع نعجنوها باسكو ما تعجنش، غير ندخلوا لها هذاك الزيت اللي انا زدناه، ندخلوا لها الزيت مليح كما راكم تشوفوا حتى تولي العجينه تاعنا. يعني تقدروا تقولوا تعجنوها شويه برك ماشي بزاف، غير قد ما يدخل هذاك ندخلوا لها كامل الزيت كما راكم تشوفوا. شوفوا العجينه كي راها، شوفوا كما راكم تشوفوا هنايا. نعجنوها شويه ماشي بزاف هكا، ودرك نخلو العجينه هكا، نخلوها ومن بعد نعاودو هاد العجينه تستعملوها مباشره دوكا كيما هكا ديريكت تستعملوها، ما تخلوهاش تريح هكا، واستعملوها عجينه بالخوف ما طولكمش. لاباط تاعنا شوفوا دوكا نقطعوها. شوفوا هنايا واش نحتاج. عندي هنايا صوص بلونش، عندي هنايا لاصوص طوماط، عندي هنايا شويه دجاج دايرته مع فوتاتو في المقله مع البصل، طيبته مع البصل والثوم ولي زيبيس. هنايا عندي الشامبينيون مقطع، عندي هنايا فلفله هذه مقطعه، عندي هنايا زوج انواع تاع فرماج، والفرماج على حسب الرغبه، وعندي الزيتون باش نزوقو به من الفوق. شوفوا دوكا نقطع العجينه تاعي، انا ما غاديش ندير لها على حساب السنين. شوفوا شحال قطعت لنا العجينه. عندكم شوف انا درت هادو صغار على بال السنين. شوف دوكا نديرهم هكا دي بول ونخليهم هكا، ونبدا نحل ندير في العجينه ونوريكم. ها انا كملتهم. انا هنا درتهم دي بول. هنايا عندي البلا تاعي. شوفوا هذا البلا، هذو لي بلا اللي يجوا هكا مثقبين مليح بزاف للبيتزا. شوفوا انا هنايا في هاد الاشكال جبت هذا برك، شريت هذا باش نسيي فيه، سيت فيه ما قبل البيتزا وجات شابه. ودروك تشوفوا كيفاش نبداو نحلو فيها. حلوها مليح، حركوها كل ما تجي رقيقه كل ما تجي شابه. انا دوك نحلها ونوريها لكم كيفاش ولات. كما راكم تشوفوا هنا انا حليت العجينه تاعي. دوك انا ندير لها فليبون تاعها كاع ندير الفرماج. راكم تشوفوا ودوك نغلق. انا حليتها باسكو كبيره على السنين هكا. دروك نحلها. دوك انا نبدا نقلب في هاد لي بون. شوفوا كيفاش بهاد الطريقه. كما راكم تشوفوا هي صاي درت لها الفرماج بلات لي بون. دوك تشوفوا كيفاش نزين هاد الاخرى اللي درت فيها الفرماج لي بون تاعنا. هنايا درت لاصوص طوماط، هذه درتها حمراء، لاباط الزوجه دوك نوريها لكم الابيض. شوفوا هنايا كيفاش غير بالمقص هكا غير من الفوق. شوفوا هكا ترقدوا المقص. شوفوا يعطي شكل شباب، ولا ما بغاتش ديرها ما ديرهاش ماشي شرط. شوف كيما راكم تشوفوا قلنا رقدوا المقص شوفوا يعطي شكل شباب. شوفوا كيفاش راها العجينه تاعنا. دوكا كي طيب تبان اكثر. دوك نبداو نديرو الدال تاعنا، عفوا الدجاج.
نعمروها بواش عندكم، فيونداشي، دنداشي، كل وحده واش عندها واش بغات تعمر. كما تشوفوا ندير شامبينيون، قطع. واللي ما بغاتش، ما تبغاش شامبينيون ما ديرش شامبينيون، هاد الصوالح اختياريه. شوفوا ندير الفرماج هذا تاعي الاول قبل. انا هنا عندي زوج انواع تاع فرماج راني نخدم بيهم. اللي بغات وحده واش متواجد عندكم متكلفوش بواحد. نعاود ندير قطع تاع قطع الفلفله، ما نكثروش بزاف، كاين اللي ما يبغيهاش هكا. نعاود نزيد فرماج الاخر تاعنا هكا، تجي روعه بالفرماج. شوفوا، ودرك نزيد لها زيتون والمايس، زيتون كحل، الزيتون يتهكا على بال الكوشه كي يدخل الفرن هكا. نزيدو شويه مايس، كاين اللي ما يبغيش يصوالح ما يديرهمش كما قلنا. ودوكا نزيدو هادو نديرو لهم البيض، نديرو لهم البيض ونعاودو نوريكم. راكم تشوفوا هنا دوكا نديرها هادي، نديرها بالصلصه البيضاء. شوفوا حليتها ودرت لها ليبون في ليبون تاعها، درت لها الفرماج كيما درت الاولى. دوك تشوفوا ثاني كيفاش عمرها مليح لاصوص تاعنا هذيك البيضاء. نحط لكم الرابط تاعها كيفاش تخدموا بها كيفاش تحضروها يكفي. نزيد هنايا شويه تاع هذا تاع الدجاج، نزيدو شامبينيون، نديرش فيها الفلفله هذه، نزيدو غير شامبينيون وفرماج، فرماج زيتون. ايوا نديرو هاد تاع الفرماج، نزيدو شقه، نديرو الفرماج ساوج هذا، كما تشوفوا. نزيدو نديرو لها مايس، نزيدو زيتون خضر، تبغوا زيتون خضر تبغوا زيتون كحل كيما تبغوا. ندير هنا زيتون كحل. ودوكا هنايا ندير لها البيض ونعاود ندير لها نقصصها كيما شفتوا بالمقص ونطيبوهم، نعاودو نرجع لكم نوريكم طايبين. راكم تشوفوا هنايا هاي البيتزا تاعنا طابت. شوفوا شوفوا الفرماج كيتكسل، شوفوا هنايا عندكم، شوفوا العباط تاعنا، شوفوا هادو كيفاش كيواسيناهم بهذيك الطريقه، وما خرج لا فرماج لا والو. راكم تشوفوا فيه، شوفوا من التحت، شوفوا هذا كيفاش طابت من التحت. ها البيتزا تاعنا هذه صوص روج. دوك نجيو هذه هنايا في لاصوص تاعها هذه اللي صلصه البيضاء. شوفوا ثاني فرماج، شوفوا كيتكسل، شوفوا
شوفوا من تحت كي طابت. وما بقى لي نقول لكم ان شاء الله تعجبكم الوصفه تاع اليوم وتنال اعجابكم، وما تنسوناش باللايك والاشتراك في القناه لكي يصلكم كل جديد ان شاء الله. وتهلاو في روحكم، والسلام عليكم ورحمه الله.